السلام عليكم، شلونكم أصدقائي؟ اليوم جبت لكم طبخة كتير كتير طيبة، كتير ممتازة وخفيفة فيها الشوب، هي الفاصوليا بزيت، الكل بيعرفها أكيد. خلينا نشوف المقادير وطريقتها شلون. هلا هون عندي مواد الفاصوليا بزيت، فاصوليا خضراء. هون عندي تقريبا كيلو فاصوليا. بحتاج تقريبا لتوم، بصل، بندورة وكزبرة. هاي هي. هلا أول شي راح أقطع الفاصوليا، طبعا الشكل اللي بتحبوه، أنا بحب هالشكل. هلا راح كفي الكمية. هلا هون بعد ما قطعت الفاصوليا وقطعت هون البصلة عندي، هلا هون راح اضيف زيت زيتون. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بعد ما انحمست معي البصلة راح اضيف الكزبرة، راح اقلب الكزبرة شوي. هلا راح اضيف الفاصوليا. هلا راح رشلها ملح، طبعا الملح بيدبل الفاصوليا طالع ميتة. وكمان راح اضيف معلقة سكر تقريبا، معلقة صغيرة. هلا راح اغطيها وعيفها تقريبا ربع ساعة، حدي تحتها. هلا بينما اجهز البندورة. هلا بعد ما اخذت معي وقت تقريبا ربع ساعة، ما شايفين. هلا راح اضيف البندورة. انا هون البندورة قشرتها وقطعتها. هلا كمان راح تشرها لتستوي البندورة، تاخذ معي وقت تقريبا كمان ربع ساعة. هلا جهزت معنا الفاصوليا، انتهينا منها. هلا راح احط لها الثوم، اخر مرحلة الثوم. هلا انتهينا منها. هلا بعد ما انتهيت من اكلتنا وطبختنا اليوم، هي الفاصوليا بزيت. شوفي لي على المنظر، كتير كتير طيبة وممتازة. وصحتين وهنا. لا تنسونا من الاشتراكات واللايكات، وانتظرونا في فيديوهات قادمة إن شاء الله.